تدغر يوسف. هاي. دغره راهو شو فيها sentiment وفيها سنتيمتر. ديما صايرة حاجة مش ما نعرفش نحكي لكم عليها. ما عندنا حتى فكرة شو باش نصوروا توا. surprise من عند المخرج مطيع، ما حبش يقولنا، mais فما séquence. En fait كنت لابسه روب، في بالي في مخي باش نصوروا séquence. تو كلي noir sans make-up et on va tourner une séquence surprise. توا surprise اللي ما عندنا حتى فكره. ايا و texte، action. يلا، ال texte كله نقولوه بال russe. اسمعني، ما يفلت حتى فرصة شي يلبسهم الزوز. هذا حليم، هي سليم، خليه تفضل. باش نصوروا اليوم تشمي فيه. ما كملتش، انا ما نحبش نكمل. كمل. لا، ما نحبش نكمل. في الاخر طلعوك مجرم. ما نعرفش، surprise قال لي مطيع. نحكي لك توا وانت احكي لي. تصور باش تدغر يوسف. سارة باش تظهر يوسف. خاطر وقت الكريم. تدغر على خاطر الحب. بالطبيعه. والله تفجعت. سارة شو عملت؟ سارة شو عملت؟ No words. نحب نقول merci l'équipe الكل، محلاهم على الاخر. عشت احلى ايامات، c'était une très belle expérience، وبالرسمي بالرسمي I'm so grateful اللي انا عشتها. كرهونيش راهو بالرسمي c'est le personnage، نحلوها معناها شخصية سارة علاش وصلت عملت هكاكا وكهو. سلقوها ولا؟ شوفوا عم الجاي. شوفوا عم الجاي.